قلت لكم ايمن ولا يفهمني، والصالوات هذو اللي ظهرهم خير من وجههم، او نقولوا في زوج شابين. اروح اروح اروح. هذا Scorpion numéro 2 خاوتنا، يجي لجماعة الذيق، جماعة ليستا. عندنا العريض الشباب، واحكي لي على table basse اللي تجي عليه. الزربيه gratuit يوم الخميس والجمعة والسبت، جمعه toujours فاتحين من 9 صباحا ل 9 ليلا، بلا ما نساو كل ايام الاسبوع. خاوتي les tables basses هذو l'importation، les tables gigognes اللي يجيو عليهم. الصالونات تغيروا الالوان كيما تحبوا، même une place للبيع. طاب salle à manger على كل نوع، غرف النوم اشكال وانواع. خاوتي خوكم اسامة toujours يقول لكم خوكم اللي يبغيكم، لا انتم تبغيه كيما يبغيكم. عاونوا روحوا ب avancer ال explore باك، j'aime، partage و abonner la page.